كاين كيما قلت لكم قبل كاين دي ديود دونك غادي نخلي في الفيال كاين دي ديود اللي ما فيهمش هذاك تيري انا كنقول لهم كيما المره الاولى قلت لهم ديروا لو مونتاج ديالكم حنايا جينيرالمون هنا لو بو سي ان رودريسور بوزيتيف هذا اللي دابا راه عندي سي كوا نيجاتيف رودريسور نيجاتيف دونك شنو غادي ديروا غير لا ديود اوكي دونك هذه سي اون رمارك باش ما تطيحوش فيها في ليكزام سي بون دابا غادي نخدمو نورمال نرجع للشين 2 وشنو قلت فرهم لي كوندونساتور on va utiliser des condensateurs polarisés هما هادو pour les condensateurs كاين جوج كاين هذا الصغير هذا البلو اللي راه هكا هو الصغير ما غاديش تعرفوا لا فالور ديالو حيتاش تمحات مي انا نقول لكم بلي هو الصغير جينيرالمون راه عندكم الاخرين اللي جايين بحال هكا جايين واقفين هما الكبار هادو راهم فيهم هذا فيهم دابا باش تعرفوا لو موان و لو بلوس ديما لا بارتي اكرازي هادو اللي كيكونوا ناعسين لا بارتي اكرازي ريبريزونط لو بلوس واحد لا بارتي لاحظوها راه شويه مضغوطه اوكي فوالا مضغوطه دونك هاد لا بارتي اكرازي سي لو بلوس الاخرى اوتوماتيكمون سي لو موان سينون هادو ساهلين هادو كتلقاو واحد لو تري شفتوا واحد لو تري كيهبط كتكون فيه لو سين ديالو كيقول لك دي سي موان عرفتوا واش باين دونك هذاك لو تري جينيرالمون هو اصلا مكتوبين فيه موان هادو الصغار كيكتبوا فيه موان هادي ديك الشرطه كبيره سينيفي لو موان اوكي دونك شنو راه كيقولنا كيقول لك دي لابور اللي راه تحت مني سي لو موان دونك اوتوماتيكمون لوطخ بور سي لو بلوس اوكي نبديو بالصغير ديما نبديو بالصغير لو بلوس كيكون من الفوق ولو موان كيكون من التحت ما غندير حتى شي حاجه غادي نجي وندخلو في نفس لي نو اللي راه فيهم لا ريزيستانس دونك لاحظوا فوالا كيرجع ليا لو سينيال ابوبري كونتيني تقريبا راه يبان لكم بلي كونتيني شفتوا قلت لكم ابوبري كيرجع لنا لو سينيال كونتيني باش نحسب انا ديك لوندولاسيون ريزيدويال كيسكو جو دوا فير كنصغر لو كاليبر لاحظوا كنبقى نصغرو حتى كيعطيني واحد لوندولاسيون دونك هنايا عندنا بروبليم دو ماكيت فوالا باش نعبرها بوزيسيون شوفوا ملي كيكون عندكم لو سينيال شوفوشي يعني بحال فيه جوج ديال لي تري خذوا البراني معاياش مع الدخلاني باش تكون عندكم لا ليكتور اكزاكت ما تاخذوش البراني مع البراني حيتاش راهم دو كورب ديفيرون دونك خذوا البراني مع الدخلاني ولا العكس الدخلاني ثاني مع من تحت البراني المهم جوج كيكونوا متعاكسين دونك من هنا لهنايا غتعطيكم دلتا في الا حسبتها هنايا في هاد لاطابل دونك راه عندي ابوبري راه كتنقص حتى راني كنتمشي في لاطابل 1 2 3 4 5 6.5 عندي 6.5 ولكن لاحظوا لي لو كاليبر اللي خدامه به سي كوا لا ماشي انا شين دو سي 20 ميلي فولت الله يخليكم دلتا في كونوا اكيدين من غادي تحسبوها بالميلي فولت هاد لو كاليبر شوفوا هاد الديمي سيركل اللي من هنايا راه لونيتي ديالو ميلي فولت والديمي سيركل اللي فوق سي لو فولت دونك ردوا البال سي 20 ميلي فولت سي بون شنو قلنا دابا غادي نحسب لا فالور موين وشنو غادي ندير قلت لكم رجعوا لي كاليبر ياك وشنو غادي ندير راني في اسي بيطلع دي سي شوفوا بشحال طلع لي ب 1 كارو فوا 1 دونك سي 1 فولت هادي هي نحيد هذا ندير الزوج هذا اللي كبير دونك لاحظوا لو موا كيكون من التحت ولو بلوس غيكون من الفوق اوكي بغيتو تبديو بلا فالور موين هنايا بديو بها احسن دونك لاحظوا شنو غادي ندير لا فالور موين راني في اسي شنو غادي نمشي دي سي بشحال هبط فوا لو كاليبر من بعد باش نحسب الدلتا في كيسكو جو دوا فير نزيدو في الكاليبر من احسن نروحوا نفس الكاليبر اللي خدمتو به المره الاولى علاش انا بغيت ندير لكم غير لا كومباريزون قبيله بداك لو كاليبر شحال لقينا 6.5 فوا شوفوا دابا هذا شحال راه فيه بوزيسيون عنده 1 2 2.5 فوا لو ميم كاليبر 20 كي دارت لوندولاسيون قصات دونك هنايا لا كونكلوزيون ديالكم اللي تعقلوا عليها شحال ما كبرنا لا كاباسيتي شحال ما لو سينيال رجع براتيكمون كونستون هاد لو ريزومي سي تري امبورطون بور فو حتى في ليكزامان كتكون كيقول لكم يعني ديروا une conclusion donnez une conclusion ok donc une fois on a grandi la capacité le signal devient pratiquement constant c'est bon هذه هي la dernière partie et voilà